ايوه. Flex Primo. هلا هون الماستر، اي ماستر. ايوه يا عين. يا قلبي شو هالطعم يا جماعة. أطيب باستا ممكن تساووها هي، بيساوي البرميزان يعني برميزان بالويل اللي موجود هون. هلا برجيكم شلون. اخذ واحد لينجويني، واحد اخذ وحده فوتشيني. اخذ هاي الصلصات يعني، شوف. وهي صلصة الماشروم اللي بيستعملوها، هي عبارة عن كريمة وفطر و porcini mushroom، كلهم مطبوخين ومخفوقين مع بعض. هون عم بسخن الباستا هلا. هلا هون حط البروكلي عم يسلقه، طبعا هذا كله مسلوق الاول، بس عم يسخنه تسخين. عندهم ال parmesan cheese الويل. One more chicken. هلا رح ارجيكم بلش يحط الصلصات، رح ارجيكم شلون. What sauce you put first? Mushroom sauce. Mushroom sauce. Cream, we have the truffle sauce, please. Truffle sauce. ايوه، هون حط كريمه، وهونيك حط صلصة فطر. وحده حط لها فطر sauté مقطع، بيكون slice ات معمول sauté، يعني اثنين حط لهم. وحده في بقلبها دجاج. هاي اللينجويني مع القريدس مع البروكولي. هون نحط اللينجويني كمان مع البروكولي. يعني ما بيعرف اللينجويني هي مثل سباجيتي بس تكون مسطحة، بس صراحة أنا بحسها طعمتها رائعة، أطيب بكثير من السباجيتي. يعني أحلى وأسهل business ممكن الواحد يساويه، يكون كل شيء preparation جاهز يعني بالمطبخ، وهن فعليا بس بسخنوا الصلصات، بسخنوا الباستا بس، ولا في induction، ما في يعني شفاط، لا في اي شيء، بالهواء طلق. ايوه. Flex Primo. هلا هون الماستر، هيا ماستر. ايوه اعطيها ليك مبسوط. ايوه اعطيها، اعطيها يا معلم. Extra parmesan cheese please. ها، put some love. Coming. Automatic coming. This one. اوتوماتيك يا عيني. Look, this already, this extra, you know, here. هدول حط لي اياهم. Yes، ايوه حفن، اهم شيء هذول. Give some pressure, brother, give pressure to the cheese. هاي الثانية. يا عيني. الله. Cheese. هلا خلينا ندوق يا جماعة. الله. يا عين. يا قلبي شو هالطعمة.